السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي. مش عارفة أقول لكم صباح الفل ولا مساء الفل، بس هو صباح الفل. طبعا أنا رحت لأحمد وأبوه كل واحد المحل بتاعه، قعدت معاه شوية بعد الفطار. طبعا أنا موديلهم الأكل المحل ماشي. كل واحدة موديلها أكله. طبعا قعدت معاهم للساعة 12، رجعت البيت، جبت معايا 2 كيلو دقيق ماشي، جيت عجناهم، يعني هم اقل من 2 كيلو ماشي. وجيت جايبه 2 جنيه خميره بيره، ربتها زي ما عملت لكم الطريقه في الكوبايه، وجيت حاطه الدقيق وحاطه الميه وحاطه الخميره من غير ما املك ولا حاجه. ضربتهم ضرب، سبتهم قوموا. بعد ما قوموا قطعتهم على الطبليه ماشي. وبعد كده جيت عامله ايه، اول ما طلعوا ولعت الفرن بتاع البوتاجاز. انا ما عنديش فرن عادي، انا عندي فرن البوتاجاز. كنت اهز الرغيف واجي قافله الفرن تاني، لان ده مش فرن عادي. الفرن العادي عادي تفتحيه وتخبزي، اما ده ناره بطيئه، لازم تقفليه عشان السخونه تكتم والرخفان يبقى معاكي ايه بالواحده. طبعا انا دينا خلصتهم واما اقطع فيهم زي انتوا كده ما شايفين، وهجيب ايه شنطتين 3. يعني السحور هخليه لوحديه، الفطار هخليه لوحديه. طبعا الفطار مش هنعوز كتير، يعني كل واحد نص رغيف بس مع طبق الرز ماشي ياكل نايبه بيه. اما السحور طبعا هنخلي كل واحد ايه رغيف ماشي، والباقي اجي ايه حطاه ايه في التلاجة. خلاص لسه مسحرين منه هويتي، والباقي قطعته قدامكم هشيله ايه لتاني يوم. دايما اعملي كده. انت لو رحت اشتريتي شوات العاج دولة، انا دول كلفوني 35 بالخميرة بس. انا لو راح اشتري هجيبه ب20 جنيه عيش، ممكن انا اكل ب10 جنيه وحدية في اليوم، صح ولا لا؟ حاولي تدبري كده وتبقي شاطرة، وهوريكي برضو هعمل فيه ده، اوريكي تهزيه ازاي من غير ما تغرق الدنيا دقيق ولا تبهدل الدنيا نخالة. ومش هتحسي بيهم والله العظيم. دول يا جماعة عملتهم ما خدوش نص ساعة، يعني ساعة الا ربع عقبال ما خلصتهم في الفرن، وطلعوا في ربع ساعة ماشي، وطلعوا تاني على الطبلية في ربع ساعة، وادينا خلصت. يلا كده.